Donc نكملوا l'activité PHP, l'activité 4 en PHP. عندنا ال base de données gestion de film. قاعدين نعملوا احنا تو في ال consultation des données insérées في ال table film. ذكركم عملنا ال page اللي اسمها ajout.html اللي كي تعبي فيها formulaire، كي تعبي les données هذوما تعمل ajouter، تبعثنا ال page résultat.php. شنو فيها ال résultat.php؟ ريفزوها rapidement. فيها نكونيكتيو لل serveur، هذايا l'adresse نتاع ال serveur، هذايا nom d'utilisateur du serveur، وهذا ال mot de passe نتاع ال serveur. ال mot de passe فارغه. كي نقول serveur راهو نقصد serveur نتاع ال base de données. هذيا MySQL select database باش يختار ال base de données، خاطر احنا في ال serveur هذا كي نحلوه نلقاو plusieurs bases de données، هما برشا. D'accord؟ كيفاش باش نقول له انا امشي لل base de données نتاع gestion de film groupe 2؟ باش نجي لهنا نكتب له اسم ال base de données اللي نحب نكونيكتي عليها. كتبت له requête، في ال requête هذيا قلت له insert into film وحطيت له les valeurs اللي جبتهم انا من ال GET. علاش جبتهم من ال GET لهنا؟ على خاطر انا حاطط ال méthode نتاع ال formulaire هذيا عاملها méthode GET ماهيش méthode POST. معناها انا وقت اللي نشوف لهنا ايش عندي، انا عندي اخر حاجه لهنا فيلم 7، فهمشي ناجوتي فيلم 8 par exemple، نحط كوميدي ونعمل ajouter، يقول لي l'ajout a été fait avec succès. معناها كي نرجع لهنا نعمل afficher في ال SQL في pardon في ال phpMyAdmin نلقاها اللي هي تزادت. D'accord؟ وكي نجي نشوف لهنا نلقاها محطوطه من فوق، المعلومات اللي احنا بعثناهم محطوطين من فوق. علاش؟ خاطرنا مستعملين ال méthode GET. مش هذا هو الموضوع نتاعنا اليوم. الموضوع نتاعنا كيفاش نوصلوا نافيشيو un tableau كيما اللي موجود لهنا في phpMyAdmin. باش نعملوا هذا نبداو اول حاجه نصنعوا page فارغه اللي هي consultation.php، مثلا نسميوها consultation.php. Les pages اللي احنا نحبوا نحطوا فيهم PHP نحطوهم نحطوا فيهم l'extension نتاعهم PHP، و les pages اللي يبداو juste HTML و JavaScript هكا تحطوهم يا HTML يا PHP، زوز possible، de préférence تحطوهم HTML وكهو. Donc ال page اللي زدناها كيفاش on va la consulter؟ نعملوا bouton droit، نمشي web local، نمشيو لل dossier اللي نخدموا عليه احنا activité PHP 4 groupe 2، نلقاو ال page اللي زدناها توا، نجمو نكليكيو عليها باش نشوفوا ال contenu. احنا كي زدناها فارغه donc باش تعطيني page blanche. نحلوها Visual Studio Code، نكتبوا HTML، هو يعطيني les propositions. نمشي ل HTML 5 باش يعطيني squelette تاع HTML 5. باش نحط لهنا un titre باش نسميه، نحط titre H1 باش نسميه consultation. نعمل contrôle S، نرجع لل page هذايا، نعمل F5 والا نكليكي على ال bouton actualiser cette page. Donc afficher لي consultation. انا نحب نعمل، نذكركم، نحب نصنع تابلو يشبه لهذا بالضبط ويجيب لي المعلومات نتاع ال table film من ال base de données. نجي لهنا باش نتعدى على deux étapes. اول حاجه l'étape نتاع ال HTML اللي هي باش نحط فيها tableau statique، ماهوش باش يجيب لي معلومات من ال base، ومن بعد نردو dynamique. tableau هذا متكون من قداش من colonne؟ باش نحط فيها واحد، اثنين، ثلاثة، trois colonnes و plusieurs lignes. Pour le moment انا باش نعمل trois colonnes et trois lignes، juste باش نوريكم كيفاش. ال balise اللي نخدموا بها اسمها ال balise تاع التابلو اسمها table. تو انا باش نوريكم بال Visual Studio Code هكايا، ومن بعد نوريكم بال expression web، معناها كيفاش تجينيريوها rapidement. Donc عندنا table، عندي ثلاثة أسطرة، donc باش نعمل TR، ال TR هي سطر، table row، باش نحط فيها 3 TD. TD هذوما معناها ال case. ال case الاولانية باش يبدا مكتوب فيها num film، باش نكتب لهنا num ولا نكتب numéro كاملة، numéro film، ندوبليكيها لهنا عندي titre و genre. نسجل، عملت contrôle S، نرجع لل page نتاعي باش نعمل F5، عطاني التابلو. هو توا التابلو موجود ولكن مش ظاهر ال bordure نتاعو، donc نزيدو انا code بال CSS باش نكتب style ونقول له اللي نحب les TD كلهم نعطيهم bordure. نكتب 1 pixel solid، ال 1 بيكسل هو الخشن نتاع les lignes نتاع ال bordure، وال solid هو النوع السطر نتاعهم. ال couleur optionnelle، نجمو نحطوه نجمو لا. نعملو F5، donc عطاني توا كل cellule كل case عندها ال bordure نتاعها. انا توا عملت شنو لهنا؟ عملت كان السطر الاولاني، باش نعمل توا سطرين تحت، باش نعمل سطرين تحت ونجي لهنا ندوبليكي TR، TR اللي هو table row، باش نرد نعمل منها deux copies هكايا، وباش نجي لهنا باش نحط des valeurs. مثلا ال film numéro 1 اسمه فيلم 1، ال genre نتاعو كوميدي. ندوبليكي هذايا فيلم 2، هذا نسميه فيلم 2 وال genre نتاعو زاد كيف كيف كوميدي. كي نجي لهنا نرجع نعمل F5 نلقى عندي سطرين تزادوا، واللي نوريكم فيه هذا الكل باليد. انا توا l'étape الاولانية كملتها اللي انا عملت التابلو نتاعي en dur من غير PHP. توا انا نحب في بلاصة كاتبهم بيدي لهنا يمشي هو ال PHP يكونسلتي ال table film ويجيب منها المعلومات هذوما كلهم ويفيشيهم لهنا. donc باش يلزمنا نعملوا requête، نجيو لهنا قبل ال table باش ناخذوا نفس الكود اللي عملناه قبيلة نستحقوه déjà. وباش نبدلوا فيه شنو عندنا لهنا؟ عندنا ال connexion لل base تقعد هي بيدها، ال connexion لل serveur تقعد هي بيدها، ال connexion لل base هي بيدها. par contre لهنا ال requête اللي حاجتي بها requête نتاع select، خاطرني انا تعرفوا select اللي هي باش تجيب لك المعلومات. Je vais sélectionner toutes les colonnes، باش نحط étoile ما نبقاش نكتب فيهم الكل، باش نكتب from table film، نعمل from film. ال requête هذه هي chaîne de caractères، هاك تبدا لهنا تتسكر لهنا. اكزيكوتيتها بال MySQL query، عندي résultat لهنا وقلت له اذا كان ما فماش résultat قل لي راهي erreur d'exécution، ونجمو مع l'erreur d'exécution نحطوا له MySQL error، هذايا باش تظهر لكم الغلطة بالكدا، ولو حتى يسطرها لك بالاحمر ما يسالش، خاطر Visual Studio Code هذايا ال PHP اللي نخدموا به ال version قديمة شوية، donc باش يطلعها لك اللي هي غلطه alors que هي صحيحه. Sinon يقول لنا ما يقولناش l'ajout a été fait avec succès. شنو باش يعمل هنا؟ باش يافيشي لي تابلو كامل. اذا كان فما غلطه يقول لي غلطه، واذا كان صحيح باش يافيشي لي tableau. ال tableau هذا بكله باش نهزو ونحطو لهنا. Par contre اللي هزيته انا هذاك HTML، واللي انا توا البلاصة باش نعمل فيها coller هي PHP. ما نجمش نعمل coller هكايا HTML في وسط PHP هكايا ما تجيش. شنو عندي؟ Plusieurs solutions. نولي لهنا نسكر ال PHP ونعاود نحلو لهنا. علاش؟ كي انا سكرته ال PHP تحل لهنا وتسكر لنا، رجعت نكتب في ال HTML في ال mode normal. Par défaut انا كي نكتب في ال page HTML راني نكتب بلا معناتها نكتب فيها HTML. لهنا عاودت حليت ال PHP، هذه donc partie PHP وهذه partie PHP، وما بيناتهم باش نحط نعمل coller لل HTML. D'accord؟ Donc ولاش عندي ال PHP يتحل لنا ويتسكر لهنا، كاتب code HTML direct، ومن بعد عاودت حليت ال PHP باش نحط ال fin نتاع ال else هذايا. Donc ال else تتحل لهنا تتسكر لنا. نسجل نعمل F5. كي عملت F5 عاود افيشي لي التابلو. اش معناتها؟ معناها ال requête خدمت، ما عندي حتى غلطه. هو باش نجربوا نعملوا غلطه في ال requête، باش نعملوا select نحط فيها espace هكا نفزدها. باش نعمل F5، قال لي erreur lors de l'exécution de la requête، erreur de syntaxe près de select. وراني اللي هي غلط. donc نرجع ال requête تخدم لاباس عليها، contrôle S، يافيشي لي هالتابلو هذا. تو هو affiché لي التابلو ولكن مش من ال base de données، وانا نحب يافيشي لي المعلومات هذوما من ال base، مش باش نكتبهم بيدي انا. ال requête هذيا توا MySQL query عطاتني ال résultat نتاع ال requête select from film في variable result هذيك. باش نجي لهنا، اغزروا لي انا في قاعد نكتب في ال else، مانيش نكتب في ال partie HTML. باش نجي لهنا باش نكتب في ال PHP و je vais utiliser ال résultat هذايا. donc قلنا باش نخدموا في ال partie هذايا، ال partie نتاع ال else، فما partie تتعاود اللي هي TR هذايا. عندنا احنا كي نجيو نشوفوا في ال phpMyAdmin، عندك ال ligne هذا يتعاود برشا مرات هكا ولا، وفيه les données، وال ligne الفوقاني اللي فيه titre هذاك ما يتعاودش. donc باش نجيو احنا لل ligne اللي يتعاود اللي هو هذايا، باش نحيو ال ligne الثانية ونجيو لهنا باش نعملوا لها while، باش نحصروها ب tant que، باش نقولوا له tant que فما معلومات في ال base de données تفيشيهم لنا في ال ligne هذايا. باش نجي نحل مرة أخرى balise PHP، وباش نكتب فيها هكايا while. عندي fonction، تعرفوا ال MySQL query تكزيكوتي لك ال requête. ال requête هذيك ما حطيناها ال résultat نتاعها في result. باش نقول له لهنا while شنو؟ donc نجي لهنا باش نحط variable جديد مثلا نسميه ligne، وعندي fonction اسمها MySQL fetch. fetch معناها باش تلوج، elle va récupérer les données نتاعنا. عندنا trois possibilités، نجم نحط array والا row والا assoc pour dire associative. باش نخليها انا array ونحط لها ال résultat هذي. ال while لهنا تتحل لهنا وباش تتسكر تحت ال TR هذيا، باش نسكرها تحت ال TR وفوق ال table. انا هنا عندي HTML، ما نجمش نسكرها الا ما نحل PHP مرة اخرى. donc لهنا كي تحط تكليكي انت على ال début هذا تتلقاها ال fin تسيليكسيونيت. d'accord، حليت partie PHP لهنا وسكرتها، وعاودت حليتها لهنا وسكرتها. كي نلقاو ال while ال début نتاعها لنا وال fin نتاعها لنا، باش تعاود برشا مرات و à chaque fois شنو باش تعمل؟ باش تافيشي لك ال TR هذايا. باش نسجلو ونشوفو ال résultat. اش عمل؟ مشى affiché لي ال TR هذايا اللي table row ال ligne هذايا plusieurs fois، ولكن افيشيهولي بال un، alors que انا نحب نشوف les données اللي جايين من ال base. هو كل سطر ياخذ فيه يحط فيه في variable ligne، باش نشوفوا شنو فما في ال variable ligne. نجمو نعملو var dump كان حبيتو نعملو var dump. var dump juste نستعملوها باش نشوفوا بها ومن بعد نفسخوها. نكتب var dump ligne، نعمل F5، l'affichage يجي مش باهي بال var dump اذا كان ما تحطش قبلها echo PRE. نحطو balise PRE ونسكروها تحت ال var dump. شوفوا شنو عندنا لهنا. الستر الاولاني هاو شنو فيه، الستر الثاني هاو شنو فيه، ainsi de suite. ورانا الستر الكل باش ناخذوا منهم. هو قال لك راهو c'est un tableau، ال ligne هو c'est un tableau. Donc انا باش نافيشي ناخذ منه ال numéro، باش ناخذ ال titre وباش ناخذ ال genre. باش نجي لهنا في بلاصة ال un نفسخها وباش نحل balise PHP واحدة اخرى، باش نحط écho، نسكرها ال PHP ونختار ونحط ال variable نتاعي. عندي ligne، باش نحط ligne، puisque هو c'est un tableau، donc نحط ال crochet ونحط اسم ال champ اللي عندي. عندي champ numéro film. نذكركم في ال PHP تنجم تحط quote واحدة ولا double quote، هما ما همش كيف كيف، اما ما نجمش نحكي لكم عليهم تو. عندي numéro film كيما هذه بالضبط، نجم هذوما كيما هذه بالضبط هكايا نحطها غاديك ونحط titre film من هنا. ونحط لهنا genre ونحي عليا ال var_dump اللي استعملتها انا juste باش نشوف بها شنو فما في ال variable ligne. نعمل contrôle S، كي نعمل F5 لهنا يجيب لي التابلو كيما في phpMyAdmin. شنو قعدت تو؟ توا عندي نحب نعمل ال bouton supprimer. ال bouton supprimer تخدموا l'activité هذيا وبعدك نرجعوا له.